سلام حبيباتي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم كيف ما غتشوفوا ان شاء الله غادي يكون عباره على جوله في ايكيا مع اهم التخفيضات اللي دايرين نهايه السنه. بالاضافه الى ان ايكيا حطات ديزارتيكل جداد، والصراحه والاثمنه ديالهم كانوا خياليين، يعني ماشي داكشي اللي كتعرفوا على ايكيا. هي اون جينيرال ايكيا زعما لي بري ديالها ريزونابل، وكتلقى الغالي والرخيص على حسب انت شنو بغيتي. نتمنى تشاهدوا معايا الفيديو للاخير، تخليوا لي لي كومونتير ديالكم، لي لايك ديالكم باش نعرفكم انكم على تواصل معايا وان الفيديوهات ديالي كينالوا اعجابكم. بالنسبه للناس اللي كيشوفوا الفيديوهات ديالي اول مره، ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. نبداو الفيديو ديالنا على بركه الله. واول حاجه غنبداو بها هما هاد البيضات اللي صراحه كيحمقوا. دايرين ليهم 249. انا كيعجبوني هكا في شي بلاصه اللي كتكون صغيره، من الاحسن ما ديروش ليها طبيلات كبار، ولا هادشي صغيور كيجي حسن وكيعطي لاسباس كيبان كبير. غنحاول ان شاء الله ما نكثرش عليكم الهضره بزاف ونخليكم تشوفوا معايا ايكيا والتخفيضات اللي دايره. من اهم التخفيضات اللي دايرين هما هاد 3 ديال الطبيلات اللي صراحه الثمن ديالهم ناقص مزيان، كيف ما كتشوفوا ناقصين 98 درهم. كما كتشوفوا ايكيا مكثره من هاد لي بروموسيون اللي كيكونوا فيها هكا شي 3 ولا 4 ديال لي زارتيكل مجموعين، والصراحه زعما كيكونوا ناقصين بارابور لو بري ديال كل وحده بوحدها. ومن الحوايج اللي كيعجبوني في ايكيا هو هاد التنظيم بحال هكا. فاش كتدخلي نتيا وكتشوفي هكا التنسيق ديال الالوان، وكتشوفي ديك لا طابل مقاده وداك الصالون مقاد، راه كتفتح لك الشهيه باش نتيا كتاخدي وتنتي تبغي تهلاي في دارك وتبغي تقادي شحال من حاجه. صراحه ايكيا دارت خير في المغرب، يعني اي واحد ولا يقدر يبدل الشكل ديال دارو بواحد لي بخي زعما اللي ما طالعينش بزاف. كيف ما كتشوفوا هاد لاطوات اللي هنايا هو لو بري ديالهم ما كينقصوش فيه بزاف، زعما ديما كيبقى هو دايرين 119 درهم. الاضافه لهاد لي سيرفيات اللي صراحه انا كل ما كنجي ضروري خاصني ناخذ منهم، وكيكونوا دايرين فيهم بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الاختيارات. وكاينين حتى هاد الشكل اللي يجي بحال هكا، صراحه زوينين كيتحطوا هكا في لا كويزين. دايرين ليهم 45 درهم. ودابا غندوزو لكل ما كيخص المطبخ. صراحه كنظن كاع النساء كيعجبهم يقادوا هكا لي كويزين ديالهم ويكونوا منظمين ومقادين باش
وما كتفتح ليها شهية على الطبخ وتبغي تبدع في الطبخ ديالها حتى هي. انا صراحه كيحمقوني كيف ما قلت لكم التنسيق اللي كدير ايكيا. انا من الناس اللي ما كنفكرش ان لا كويزين تكون بيضه بزاف، ولكن فاش شفت هذا الشكل غيرات ليا النظره ديالي اللون الابيض في المطبخ. شوفوا هاد لا كولور شحال كتحمق وكيف كجايه، يعني غزاله. وكيف ما قلت لكم الحاجه اللي زوينه في ايكيا هي كيكون عندك بزاف ديال الاختيارات في ليكولا، يعني ما كتكونيش كاين مع الابيض نوار غري، كاين بزاف ديال الالوان اللون اللي بغيتي وطاح لك على راسك كتلقايه. شوفوا لي هاد اللون كيفاش داير، صراحه كيحمق. هادو دايرين ليهم 26 درهم، صراحه غزالين. واخا ما عنديش مع الصفر بزاف، ولكن فاش شفت هادو حمقوني. عجبني لا كولور ديالهم وتتبارك الله، يعني كبار، يعني كيهزوا. انا اللون اللي كيحمقني هو هاد الغوز بيبي.
وهادو دايرين 39 درهم. كاين فوق هادو يكونوا في الدار، كنديروهم لشحال من حاجه. كما كتشوفوا دا الشكل ديالهم ماشي كبار بزاف، كيف ما صغارش بزاف. هانتوما نبينهم لكم هكا حسن. كنمشي ونعاود نرجع لكم هاد لا كولور اللي كتحمقني صراحه، كتجيني سو كيوت. هذا بحال هذاك البيض اللي شفنا في الاول قبل من هذا، ولكن دابا هذا دايرين فيه بروموسيون ناقصين فيه على حساب لا كولور ديالو. صراحه هاد لا كولور زوينه. حتى الناس اللي عندهم هكا دار صغيره كيفكروا ليهم. وحتى الناس اللي عندهم لي بيبي ولا الوليدات الصغار هكا ما ناسينهمش دايرين لهم كاع الوسائل ديال الوقايه. بالنسبه للناس اللي كيستعملوا البيسيات بزاف لي طابلات، هادو صراحه عمليين. انا ديجا خديت واحد البيسي وصراحه يعني زوين، كتخدمي به مزيان، كتكوني مرتاحه، ما كيسخنش لك البيسي،
او ميم طون فين ما بغيتي جلسي كتحطيه حداك. انا خديت هذا لي روز. وكيف ما كتشوفوا ايكيا ما نسات حتى شي واحد، ودخلنا هنايا هاد العالم ديال الاطفال اللي فيه الصراحه افكار مختلفه كيفاش تقادوا هكا لي شومبر ديال وليداتكم، لا بالناس اللي عندهم هكا لي شومبر كيكونوا كبار، يا اما اللي عندهم الصغار. يعني الصراحه كيعطوكم واحد الافكار كتقدري تقادي بها يعني هكا بيت الوليدات كيف ما كان لاسباس اللي عندك. يعني الا كانت صغيره ولا كبيره كيعطيك حلول. المهم غنحاول ما نكثرش لكم بزاف الهضره، حيت هذا الشيء الصراحه الشرح نفسه يعني كل شيء باين مع لي بخي. ودابا غندوزو لكل ما كيخص لسال دو بان. يعني كاع داكشي اللي بغيتو كتلقاوه هنايا. هانتوما غنشوفوا شنو هما العروض اللي كاينين والتخفيضات اللي دايرين كيف ما كتشوفوا هنايا.
كاين هاد الشكل ديال الفاز، شوفوا كيفاش داير 19 درهم، يعني لو بري ديالو معقول، وتقدروا تاخدوا معاه اي نوع ديال هاد الورود اللي جافه وفيهم واحد الريحه الصراحه رائعه. ودايرين هاد البروموسيون ديال 4 ديال الشميعات اللي تبارك الله شويه كبيبرين. نتمنى تكونوا شاهدتوا معايا الفيديو للاخير ويكون نال اعجابكم. ما تنساوش تخليو لي لي كومونتير ديالكم ولي لايك ديالكم وكيف جاكم هذا الشيء. ان شاء الله غنحط لكم فيديو جديد ان شاء الله عن قريب على مشترياتي من ايكيا. صراحه خديت شي حويجات زوينين وبغيت نشاركهم معكم. وشكرا على المشاهده، ونتلاقى ان شاء الله في فيديو جديد. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.